النهارده هنولع نار تحت الميه، والمفاجأة كانت في حوار لو نفع ممكن اي حد في البيت يولع نار تحت الميه، انتوا متخيلين؟ فتابع الفيديو ثانية بثانية عشان هخليك زي سبونج بوب وتولع نار تحت الميه عادي. يا استاذ سلطع، يا استاذ سلطع، معرفش احدد الاسم ده. هو انا اصلا ايه اللي يخليني اولع نار تحت الميه؟ القصه كلها ابتدت لما كنت بعمل تجربه وبحاول اولع نار فوق الميه ونجحت فيها. الكومنتات اتقلبت عليا، 1000 كومنت راسهم و1000 سيف ان انا اولع نار تحت الميه. نار وميه لعبتي. انت ما شفتش حصل ايه في حمام السباحه ولا ايه؟ بس نار تحت الميه دي صعبه الصراحه، انا عمري ما عملتها قبل كده ولا عمري شفت حد على الانترنت بيعملها. وده بقى اللي جاي اعمله في القناه دي، ان انا اعمل اي حاجه مستحيله. في الحلقه دي قررت اخش المعمل واعمل المستحيل وما اخرجش منه ابدا الا وانا مولع نار تحت الميه. فخليكم معايا للاخر عشان هتتفاجئوا انا عملتها ازاي. ابسط حاجه، لو سيادتك رحت جبت عود كبريت وولعته وجيت تقربه من الميه، بمجرد ما هيلمس السطح هتطفي. بس انت عارف ايه اللي غيظني؟ واحد كان بيرد عليهم بيقول لهم دي سهله، ده اي حد ممكن يعملها، ده انت ممكن تعملها في فحم نباتي او حتى بخور. وما كدبتش خبر ورحت جبت شويه فحم نباتي وحطيتهم في طبق زي ما انتم شايفين كده، وبدات ان انا اولع فيهم لحد ما احمر واخد الطاقه بتاعته كلها. وجربت زي ما انت قلت ورحت خدت منه كميه صغيره وحطيتهم في الميه، بمجرد ما بلمس السطح شفت صوت التش اللي انت سمعتها دي هي اتطفت في نفس اللحظه، وحتى مش متوهجه، ما خدتش اصلا ملي ثانيه عشان تفضل مولعه. بس انا حاسس ان احنا محتاجين نفهم هي ليه النار بتطفي تحت الميه عشان نعرف نولعها تحت الميه. النار عشان تبقى موجوده عايزه 3 حاجات ما لهمش رابع، وهما وقود، حراره، اكسجين. اي حاجه فيهم مش موجوده يبقى مفيش نار. والميه عندنا مش بس ان هي بتقلل درجه الحراره، دي كمان بتعزل الاكسجين. فعشان كده الميه اول حاجه بتيجي في بالنا عشان نستخدمها ان احنا نطفي بيها حرايق. بس خلي بالك اوعى تطفي بيها حرائق كهرباء. فالحلول اللي هفكر فيها النهارده ان انا احافظ على الحراره ويكون في اكسجين او ماده تساعد على الاشتعال. وهنا بقى هيجي دور اوريكم مكان سري جدا اول مره تشوفوه في حياتكم، وهو اللي انا حاطط فيه ثروتي، خزنتي الشخصيه. تعالوا اوريها لكم. بصوا يا جماعه، 5 سنين فلوسي كلها محطوطه تقريبا في الدرج ده، وكمان الدرج ده زيه بس احماض وحاجات خطر. انا هنا ده اللي يهمني. اول ماده فكرت فيها هي الكبريت، لان الكبريت لما بيولع بيبقى نار زرقاء زي ما انتم شايفين، فالشعله دي بتقول لي ان النار دي طاقتها عاليه وحرارتها عاليه. فيا ترى لما انزلها تحت الميه هيحصل ايه؟ للاسف وشويه متوقع هي فشل. بس تفتكروا هقف لحد هنا؟ لا طبعا، عامل حساب على خطه ثانيه. الماده الثانيه دي هي الكالسيوم كربايد. الكالسيوم كربايد فيه ميزه جامده قوي، اول ما بينزل الميه بيتفاعل معاها بيطلع لي الغاز اللي لما بيتحرق بنستخدمه في الحامل معادن، معنى كده ان حرارته عاليه، والغاز ده بيقولوا عليه الاسيتيلين. فيا ترى بقى لما اجي احط منه شويه في الميه واجي اقرب منه النار هيحصل ايه؟ انا بدات احبط على فكره. بصراحه السبب واضح، مفيش اكسجين تحت الميه يساعد الغاز ده ان هو يشتعل، والدليل ان هي ولعت فوق الميه عادي لان الهواء فيه اكسجين. نعمل ايه؟ اكسجين تحت الميه عشان اولع في غاز بيشتعل بحراره عاليه، اجيبها اعملها ازاي؟ تلج. في تلج؟ حاطين تلج الحمد لله. حطيت الكالسيوم كربايد، هقوم جاي حاطط فوقيه التلج، فالتلج ده فيه ميه فهيتفاعل معايا فيطلع نفس غاز الاسيتيلين، وهجرب اولع. اهو دي اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ نار تحت الميه ولا اسمهاش نار تحت الميه؟ طب يا ستوب ايه يا هنمشيها لهم نار تحت الميه ونقفل الحلقه على كده يا جماعه؟ والله احنا تحايلنا على الموقف، احنا خلينا الميه تلج عشان يبقى عندي ايه؟ مساحه للاكسجين يخش ويتفاعل بقى ويطلع لي النار. يا راجل ممكن اقفل الحلقه على كده اقول لكم عملت نار تحت الميه، بس لا، انا عايز اولع نار تحت الميه. ما نفسكمش في شويه اكشن؟ 3 2 1 اجري! ايه اللي حصل بقى؟ هو ده فرق عليه، ده نار، ده ولع عليه. نظرت جوه. لو انت وصلت للحته دي من الحلقه فدوس سبسكرايب عشان التجربه اللي جايه انا اكتشفت فيها سر خطير. السر ده اكتشفته لما كنت بحاول اعمل تفاعل الترميت اللي بيطلع حراره عاليه لدرجه انه بيسيح معادن يمكن تولع تحت الميه. الفكره في ايه بقى؟ انا جبت
حته مغنيسيوم عشان بتوصل لدرجه حراره كبيره جدا، لما بحرقها بيطلع منها اكسيد المغنيسيوم، فهو ده اللي هيقدر يبتدي لي تفاعل السيرمايد. اولع في المغنيسيوم ريبن ذات نفسها. ايوه استنى، ايه ده؟ هو اللي حصل انا شفته صح؟ المغنيسيوم مولع؟ كان مولع في الميه؟ هو ايه اللي ولع بالظبط؟ الثرمايت ولا المغنيسيوم؟ بس لو جيت دققت هتلاقيه المغنيسيوم. طب المغنيسيوم ودرجه حراره تمشي. الاكسجين جه منين؟ الميه هتقول لي H2O. في حاجه مش مفهومه، ومش هعرف ومش هفهم الا لما اجرب واخش المعمل واجيب اي حاجه فيها مغنيسيوم. وهنا قررت ان انا اخش المخزن واجيب اي ماده عندي فيها كلمه مغنيسيوم، بودره وشرايط وسباركلز وكل اللي تتخيلوه ما تتخيلوش. وفي حوار لو نفع ممكن اي حد في البيت يولع نار تحت الميه، انتوا متخيلين؟ اي حد في البيت. يا جماعه لو نجحت تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتكتبوا في الكومنتات مفيش امتع تعملوه في شارع العلوم. لو نجحت انا عايز الحلقه دي في اول يوم تجيب 50,000 لايك، مش هكون طماع، لان دي نوعيه حلقه جديده بصور معاكم حاجه لايف، يعني عمليه التستنج اللي بنعملها قبل الحلقات عملناها قدامكم قدام الكاميرات. الخطة كالآتي: أول حاجة هستخدم أي مادة عندي فيها مغنيسيوم اللي بتطلع حرارة 3100 درجة لما بتتحرق، فبكده أنا وأنت اتغلبنا على معضلة الحرارة. ولو سألتني هجيب مغنيسيوم منين؟ هقول لك ما هو دي المادة اللي معمول منها السباركلز اللي احنا بنستخدمها في أعياد الميلاد. أما بقى الخطوة اللي بعديها وهي أهم خطوة، إن أنا أجرب كل الطرق الممكنة اللي يخليه يكمل حرق بمساعدة الأكسجين اللي موجود في أكسيد المغنيسيوم لما يتحرق. فخلينا نشوف الخطة هتنجح ولا لأ. بسم الله. ولع. المحاولة الرابعة مش ناجحة. المحاولة 20. فضلش عندي نوع تاني من المغنيسيوم، هو مغنيسيوم باودر بس متجمد وبيستخدموه في السباركس. بسم الله بسم الله يا مسهل يا رب. بسم الله. هتيجي ان شاء الله. تعبان يا كابتن. هجرب تاني لحد ما اجيب ابوها. مش هسيبها الا لما اعملها. زود كمياتهم واحط عليها مغنيسيوم اكتر. والله تعبان. لو نفعت ثانية تنفع 10 ثواني. مفيش ها؟ المحاولة 150. واقوم جاي بقى ايه لازقهم بلزق بتيب عشان احاول احافظ عليها من الميه شويه. فشلت برضه. مش معقول. هتنجح؟ هتفشل؟ يا ريت يا ريت يا ريت اهي اهي شغاله صح؟ يا ريت يا ريت يا عمري ما حبيت. واخيرا بعد ما نجحنا تعالى نراجع بقى انا وانت عشان نعرف ازاي نعملها في البيت او المدرسه. اول خطوه واهم خطوه ان انت تنادي على بابا او ماما او مدرس او اي حد سنه فوق 16 سنه موجود جنبك، وخليه احسن هو اللي يعملها لك وانت تصورها. الخطوه اللي بعديهم ان احنا هنجيب 4 سباركلز اللي احنا بنلعب بيها في اعياد الميلاد عادي دي، نجيبهم ونجمعهم جنب بعض بحيث يكونوا ملتصقين تمام، وبعديها نبتدي ان احنا نغطيهم بتيب طبي. هو ده اللي نجح معانا. التيب الطبي اللي بيسأل ده اللي بنستخدمه عشان نلزق بيه الجروح والكدمات اللي عندنا ونغطيها كويس. الخطوه اللي بعديها ان احنا نولع فيها بالولاعه بكل بساطه وهي بعيده عن وشنا، وبعد مرور 3 ثواني بالظبط نقوم جاي حاطينها في كوب فيه ميه، واتفرج يا سيدي على نار بتولع تحت الميه بكل بساطه. التجربة من وجهة نظري الصراحة أمان، لأن احنا بنستخدم السباركلز في كل أعياد الميلاد، وبعديها هنحطها في مية اللي هي أساسا هتحتوي الموقف لو حصل أي حاجة، فالموضوع هيمشي معاك سهل وسلس لو التزمت بالخطوات اللي قلتلك عليها. بس عشان أنا بحبك وخايف عليك يا ريت يا ريت يا ريت تكتفي بالمعلومة، وضروري بأكد إن حد كبير فوق 16 سنة هو اللي يعملها لك، وصوروا انتوا فيديو وما تنساش تبعتولي على الانستجرام شارع العلوم اللي ظهر قصادك على الشاشه. ولو عايز تتابعني يعني فالانستجرام بتاعي موجود في الديسكربشن. بس ما تنساش حاجه مهمه. كده انا عملت اللي عليا، ولعت نار تحت الميه. بس شفت انا جربت وفشلت كم مره عشان اعرف اعملها، فعايزك ما تيأس بسهوله، لان كده كده مفيش اي حاجه بتيجي بالسهل.
لانك ببساطه لازم تفشل عشان تعرف السبب اللي هيخليك تنجح. دلوقتي بقى الدور عليك يا برنس انك تكتب لي كومنتات بافكار وتحديات محدش جربها على الانترنت قبل كده، وتكون مستحيله وغريبه وملهاش علاقه ببعض، لان افكار القناه كلها هتكون من كومنتاتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم في حلقه جديده وتجربه جديده محدش عملها قبل كده.